أيتها المواطنات، أيها المواطنون، الله يبارك فيكم. أنتم عارفين اليوم، عارفين واش راهي بلادكم ما بين الأمم، الجزائر محترمة ما بين الأمم. الجزائر اللي كانوا باغيين يهبطوها ويكسروا لها الخشم تاعها، صباح النشيد الوطني يدوي في باريس.